البارح كنت vraiment مقيوس، كنت عيان، parce que الحاجة اللي نبوزي la question: est-ce que تعرفوا واش معناتها كلمة قهر الرجال؟ صعيبة بزاف كلمة قهر الرجال، بصح الانسان يتبريسان باك يعاود ينوض direct، يميل بصح ما يطيحش. هاو اللي راهو صاري هي عبارة عن حرب، بصح الحروب لرجالها يمدها ربي لرجالها، والرجال الحقانيين ما يسلكوش من الضرب، ما يسلكوش بالكلام، وما يسلكوش من الحفير. هذا هو الراجل الحقاني. خوتي العزاز، نطلب منكم خوتي انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذه اللي راكم تشوفوا فيها الان. نطلب منكم تبارطاجيوها باش الناس تشوف، باش الناس تعرف واش صرا. بكري صح انا كنت نغني، كنت artiste، ولكن عفى الله عما سالف، تبت لله، درت حياة جديدة، وعرفت انه المحتوى اللي راني نقدم فيه و les émissions اللي راني نقدم فيهم ينفعوا الناس وينفعوني، وفيها حاجة مع ربي سبحانه اكثر من الشيء اللي كنت نديرو بكري. بكري عفى الله عما سالف. سؤالي يبقى مطروح: على ما جبتوليش اللي قدرت ربي وحنا كنا السبه لوزينات اللي فتحناهم في بلايص اللي غراب ما يجوش فيهم، ودرنا ايادي عامله وكامل، عملنا المستحيل للشعب اللي صوته محدود، وفرينا وسكننا وخدمنا وفتحنا اوزينات. سقسو شلف تهدر، سقسو غليزان تهدر، سقسو معسكر تهدر، وسقسو وسقسو وسقسو. راكم تشوفوا ال plan de coupe، هنا بدات المعاناة تاعي. راكم تقراو حريق في قاعة التحرير. أغلب الصحفيين الذين اشتعلت فيهم النيران بعد تعيين محمد عبيدات وكذا، وصلت رائحة الشواء إلى مواقع التواصل صدمتهم. بدات بجماعة تاع صحافة لوبي، راح نعطيكم كلش. واللوبي اللي بدا هذا السيد هذا اللي راكم تشوفوا فيه، بدا هذا عمار قردود. لو كان تعرفوا السوابق اللي عنده، وش داير وش عامل، عالم بها ربي. mais ولكن اذا ربي يسترو وش فعل، ماشي انا لا نحن نفضح. المهم نهضر بوش كاين. هذا عمار قردودي، شوفوا وش قال، شوفوا وش هضر. بداها هو، après موراه احباب قسمطينه. تحياتي الناس قسمطينه، هادوما الباجة هادي احباب قسمطينه وكاع الباجات منقول من صفحة الاخ عمار قردود. يعني هذا عمار قردود هذا راكم تشوفوا فيه، non seulement شو واش عمل لي، mais ولكن كان يبعث اخطبوط، يبعث للناس. الناس الشعب كاين اللي الله غالب عليه يبلع يكونسومي، وكي كونسومي يسطل في راسه، يعطوا له افكار، après يشوف ابي وينساو كلش في رمش عين. صح après راحت صاحبو ال deuxième راكم تشوفوا فيه فيصل سراي. فيصل سراي هذا لو كان نقول لكم هذايا اللي حاكم الموقع تاع الجزائر اليوم، لو كان نقول لكم الموقع تاع من؟ تاع انسان، هذا الانسان هذا ما دار لي والو، مكلف بمهمة وما نقولش خير وين. شوف وين دخلت يا فيصل سراي. الموقع هذا خلاه لك انسان باش تخدم وتسترزق، mais ولكن انت مشيت مع réseau باش تحطموني. هادو ما كاع بدات من عند هاد الزوج وتمشات كنار الهشيم. après موراها مراد بيار. مراد بيار هذا محكوم عليه condamné à mort، راهو هارب، راهو في لندن. هذا صاحب الزيطوط، هدايا مطلوب رقم واحد في الجزائر. شوفوا واش هضر عليا، وشوفوا واش قال، وشوفوا الدعايات اللي قالهم، كأنه يهضر على قنوات وهما ماشي حقيقة قنوات. دار. هاد القناة. هذا هضر في بلاصة سيد زبدي حاكم جمعية المستهلك، صح. Après زاد راح قناة واحدة اخرى، زعما الحياه، زعما c'est comme si الحياة اللي هضرت عليا. Après موراها وين راح؟ راح العربيه، استغفر الله يا ربي، راح الجزيره، c'est comme si زعما هايليك الجزيرة اللي هضرت عليا. دوكا خاوتي باش تشوفوا راني نوري لكم انا صوت وصوره. وهذا مراد بيار عنده علاقة مع الناس هادوما كامل، الخماج هادوما اللي راهم يديروا عليا هاد، كيما نقولوا هاد ال complot اللي ضربني. مراد بيار شوفوا واش يهضر على العسكر تاعنا وعلى خاوتنا الجنود، كل ما حاجة ترمز تاع بلاد. هاد ال réseau اللي ضربني انا يضربوا هاد الناس ثاني، يضربوا كل ما هي حاجة vraie تاع وطن. الرجال واعر avec une complicité. سقلاب سقلاب، كي نقول الفتنة نقول سقلاب. كان اخينا راح الانجليز قلبها. Réseau واحد هاجموني من الاول. الصحفيين ما يحبونيش، même الا راني نخدم في الصحافة. الصحافة jamais رضاو بيا، الصحافة jamais قبلوا بيا. ويا الشعب اسمعوني واش انا حنقول لكم، انه هادو اللي رماوكم على راسكم، الطبقة المثقفه اللي ما يحبوا حتى واحد، اللي زعما الطبقة المثقفه والصحفيين واحد اخرين اللي داروا عليا complot مع رؤساء الاقسام في les chaînes كامل وفي les sites web، وداروا لي هاد المكيده. هما نفس العباد اللي انا كي نروح نخدم في الولايات نجري عليكم يا الشعب، ونتكركر عليكم يا الشعب، ونريسكي عليكم يا الشعب. هاد نفس العباد هادو اللي يحفروا لي باش ما نجيش نصور لكم. زيدوا شوفوا l'alliance مع من داروها. Non seulement استشفاو فيا ولاد بلادي لحمي ودمي، شوفوا مع من خدموا. المخزن المالي كاع داك الشيء باش يعطيو له بلاصة زينة في الجزائر ويخلص عليها، وتجيه بلاصة في المطار. جاتو بلاصة في المطار وخرج في اليوتيوب كيبرح بها، ومن بغى ربي ولاد بلادو عقدوا له على الصباح، لقى ديك الخدمة ما كايناش. شفتوا مع من راكم تخدموا، شفتوا مع من راكم تخدموا. Complot رهيب طاح عليا. عباك واش صرالي؟ الاحساس كيما الاحساس كي دخلوني للحبس. برك الاول داتني للحبس 2018 عصابة، و2024 ضربوني ناس اللي كنت عمري في حياتي ما كنت دير في راسي تلحق يضربوني. اما الشعب، الناس فئة اللي تبع وتقول باع، اللي ما عندكم ادنى فكرة واش راهو يطبخ مع اللوبيات هادوما. ما يحبوكمش وما يحبونيش. هاي انتوما اللي راكم تشوفوا فيا، قدر الله طيح لكم occasion ما تخدموش. على انتوما عباد وانا ماشي عبد، انتوما عندكم ولاد انا عندي قطوط. علاه كش مرة فرطت فيكم؟ كش مرة دورت ظهري عليكم؟ كش مرة خليت واحد؟ جاتني خبزه. يجي الخير من عند ربي والشر يجي من عند الشيطان ابليس الله يغزيه ونالو. ربي عطاني الخير وبليس درتو معاه complot وخدمتو معاه ودرتو واش درتو. Après حبيتو تكحلوني مع الناس، ولا اللي يسوى واللي ما يسواش يهضر عليا انا عبيدات محمد. ولكن انا نقابل. كاين ناس قالوا لي طفي التليفون وطفي الفيسبوك وخليها تجوز. Non، نقابل انا نقابل، انا نهضر. الشيء اللي طلبته من المؤسسة تاع المطار انه je suis le seul اللي مديت les conditions تاعي، خلوني نكمل les reportages تاعي. انا ما نديش طريق بالناس، نحكم منصب ونخليهم، ولكن الناس رمش تاعين دقوني وما رحمونيش، دقوني دقات يوجعوا توحدوا الاله. قهر الرجال صعيب. Mais انا حاجة اللي نقول، حطيت امري لله. والناس هادو اللي داروا لي المكائد يضلوا يتراماو في كاع المؤسسات باش يحكموا poste صغير، واذا به ابي جاه poste كبير. choc ابي تخدم. انت ما قبلناش بيك كاعلامي في القنوات تخدم تدي رسائل تاع الناس، راح نرضاو عليك انت تحكم poste، نهردوك شر الهرده. واذا به ناس تبعوهم. كون واش تكون، رد بالك تكون نكار الخير، ورد بالك تنسى الكسرة البارده اللي كليتها مع اصحابك ومع رجالك ومع احباب ربي. وال poste سمحت فيه، ما نستحقوش، ما نستحقوش، ما ناكلش الجيفه، ما نديش حاجة ضبحوا عليها الناس كاع. ربي سبحانه هو اللي يمد، هو اللي يعطيني، وانا عندي ايمان بربي سبحانه. الحمد لله، personne n'est parfait، ماناش ملايكة وماناش شواطن، mais نحمد الله انه ما ابتلانيش كيما ابتلى ناس عندهم قلبهم اشد قسوة من الحجارة والحديد. لا حول ولا قوة الا بالله. يا ربي الحمد لله اللي عطيتني les défauts، mais ولكن ما عطيتنيش، ما ابتليتنيش كيما هما. نحمد ربي ونشكره mille fois. اما ال niveau نحمد ربي ونشكره، نحمد ربي ليل ونهار، نعاود نموت ونحيا. الحمد لله اللي ما عندي شهادة كيما تاعكم، parce que لو كان جات عندي شهادة كيما تاعكم نكون نشبه لكم، ونكون من complot تاعكم، ونكون من الملة تاعكم، ونكون حساد كيما نتوما، ونكون حفار كيما نتوما، ونكون شرير كيما نتوما، وما نخدمش des reportages شابين كيما مستر ابي، وما ننقلش المعلومة كيما مستر ابي، وما نتحداش اي واحد اللي تشوفوه تبولوا تحتكم وتروحوا ترقعوا لهم في البيروات تاعهم. نعرفوكم واش ديروا، مديتوا الحاجات العزاز عليكم باش تهضروا مع chef service، aucune علاقة بكم. ونحمد ربي سبحانه اللي ما جيتش كيما نتوما. دوكا فهمت الناس هادو اللي هاجموني، اللي عندهم شهادات كبار تبارك الله، حسدوني على حاجة اللي هما ما جاتهمش. دوكا عرفت علاه. كي تبراو من الحسد وتبراو في قلوبكم، après ربي سبحانه يعطيكم كل، يمد لكم كل حاجة شابه. انا الى يومنا هذا واش ننوي يجيني، اني فرحان، اني مليح، راني مرتاح، والله غير راني مرتاح. ما دوم قلوبكم ماشي ملاح، قسما لكم بالله العلي العظيم ما تدوا والو في الدنيا هذه.